السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة آخر الأخبار. إن كنت من المشاهدين الجدد لا تنسى الاشتراك قناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. شكرا. خبر اليوم: 800 منتج شملته التخفيضات خلال شهر رمضان. كشف عضو مجلس التجديد الاقتصادي الجزائري عبد الرؤوف بوحبيلة أنه تم إحصاء أكثر من 800 منتج شملته التخفيضات من خلال الأسواق الجوارية التي بلغت 600 سوق جواري عبر 522 دائرة على المستوى الوطني. في إطار المبادرة التضامنية التي أطلقها مجلس التجديد الاقتصادي بمناسبة شهر رمضان تحت عنوان متحدون اقتصاديا متضامنون اجتماعيا. وأكد بوجبيلة أن هذه التظاهرات تهدف لتخفيض الأسعار والحفاظ على القدرة الشرائية للمواطن، كما تبرز مدى الانخراط التام في مسار تقوية الاقتصاد الوطني الذي يقوده رئيس الجمهورية، وتساهم في تعزيز الاقتصاد والمنتجات المحلية، لافتة إلى أنها قد أتاحت للمتعاملين الاقتصاديين أن يتضاعفوا بأعداد كبيرة.